فيلمنا بيبدأ مع طفل اسمه دانيال ومعاه أخوه وهما بيجروا في بيتهم ووراهم حد مجروح بيطلب النجدة لحد ما بيوصل دانيال للدولاب وبيخبي أخوه فيه وبيلاقي الشخص المجروح بيستنجد بيه عشان يخرجه من البيت فورا. فبيصرخ دانيال لأهله علشان يعرفوا مكانه وبيظهر ناس معاهم أسلحة وبيحاصروا الشخص ده ومعاهم واحدة لابسة فستان فرح وعمالة تصرخ على تشارلز جوزها واللي هو بيكون الشخص المجروح وبياخدوه في أوضة وبيقفل عليه جوه. وبتعدي 30 سنة وبتظهر العروسة جريس وهي في ليلة فرحها مع أليكس في قصر عيلته وبتجهز نفسها للفرح وبيدخل أليكس عليها علشان يطمنها وبيقول لها ان الاهل والضيوف كلهم مستنيينها وبيقول لها أليكس ان هو بيديها فرصة أخيرة تهرب معاه بعيد عن اهله ومش لازم تبقى بشكل رسمي ضمن عيلته، عيلة لودو ماس والمشهورة بمملكة الألعاب، لكنها بتقوله انها بتحبه وهتحب اهله علشانه. وبيبان فعلا ان عيلة لودو ماس عيلة غريبة محدش فيهم طايق جريس لانها بتسعى ورا فلوس أليكس وبس. وبيتم الزواج بينهم بنجاح وبعد ما بيطلعوا اوضتهم وقبل ما يحصل حاجة بينهم بتبص جريس قدامها بتلاقي هيلين عمة أليكس واقفة وبتقول لأليكس إن مفيش وقت والعيلة كلها مستنياهم تحت. وبتنزل من باب الخدم اللي موجود في الأوضة وبيقول لها أليكس إن ده ممر للخدم منتشر في البيت كله. فبتسأله جريس مين اللي مستنيها وبيشرح لها أليكس إن ده اللي بيحاول يبعدها عنه وإن من تقاليد العيلة لما فرد جديد ينضم ليهم بيلعبوا لعبة معينة وهم كلهم متجمعين واللعبة دي هي اللي بتختارها لما بتختار من ضمن كروت كتير قدامها وكل الألعاب دي اللي اخترعتها عائلتهم لودو ماس وإن ده بالنسبة للعيلة أهم من الزفاف نفسه. وبيسيبها بتجهز نفسها وبينزل والده توني اللي بيسأله هيعمل إيه لو صاحبة بطاقة أخطر لعبة، فأليكس ما بيردش عليه وبتكون جريس انضمت لباقي العيلة في أوضة الموسيقى وبتقابل بيكي حماتها واللي بتشكرها إنها رجعت ابنها ليهم وخلته يدخل بيتهم من تاني لأنه كان مقاطعهم فترة كبيرة. وبتدخل عليهم إيميلي أخت أليكس ودانيال ومعاها فيتش جوزها وبتتجمع كل العيلة على ترابيزة ألعاب كبيرة وبيحكي توني قصة جدهم الكبير فيكتور وإنه أول واحد عمل محل ألعاب ورق أثناء الحرب وشغله كان ناجح لحد ما في يوم كان في رحلة بحرية واتعرف على واحد اسمه لوبيل وفضلوا هما الاتنين يلعبوا بالورق ساعات لحد ما لوبيل قال لفيكتور إنه عنده تحدي ولو نجح فيه هيمول له أي مشروع هو عايزه واداله صندوق مقفول وكان اللغز إنه يفتح الصندوق قبل ما السفينة توصل للمينا. ونجح فيكتور في فتح الصندوق ولوبيل مول مشروعه في الألعاب الورقية وبقت عيلتهم أغنى عيلة معروفة. ومن ساعتها بقى من تقاليد العيلة إن أي فرد ينضم جديد للعيلة لازم الصندوق يختار له ورقة معينة بتدل على اللعبة اللي هيلعبها الفرد ده وبيدوا الصندوق لجريس واللي بيختار لها لعبة الاستغماية وبيتصدم كل اللي موجودين وخصوصا دانيال وأليكس لأنها أخطر لعبة موجودة في الصندوق وهي نفس اللعبة اللي كان بيلعبها تشارلز جوز هيلين من 30 سنة وبيكون تشارلز مش معاهم ومعنى كده إنه مات. وبياخدها توني وبيقول لها انها تقدر تستخبى في اي مكان في البيت وهيدور عليها لحد الفجر ولو ما لقوهاش يبقى كسبت اللعبه وان كل كاميرات المراقبه هتتقفل عشان ما يبقاش ليهم افضليه عليها. ده غير ان كل ابواب القصر بتتقفل اوتوماتيك وانهم هيعدوا من 1 ل100 وبعدها بيبداوا يدوروا عليها في البيت وبتيجي جريس عشان تستخبى منهم وبيكون باقي العيله بيجهزوا نفسهم بالاسلحه اللي متعلقه على الحيطان عشان يطاردوا جريس وبتكون مستخبيه في مصعد الطعام وقاعده مستنيه تكسب لكنها بتزهق من القعده وبتقرر انها تروح على اوضتها وبتلاقي ان أليكس شدها للاوضه فورا عشان يحذرها من اللي بيحصل في عيلته. وقبل ما يشرح لها بيلاقوا انه المربيه بتاعت جورج ابن ايميلي بتدور عليه وبتدخل عليهم اوضتهم فبيستخبوا منها فورا وبتيجي المربيه تطلع من الاوضه بتاخد طلقه في وشها من مسدس ايميلي واللي قتلتها لانها فاكراها جريس وبتنادي على والدها علشان يشوف اللي عملته فبيقول لها انها المفروض تضربها في جسمها مش في وشها لانهم عايزينها حيه للطقوس اللي هيعملوها ويقتلوها فيها. وبينقلوا الجثه بسرعه بره الاوضه وساعتها بيقوم أليكس من على الارض وبياخد جريس معاه وبيقول لها انها اختارت الورقه الوحيده اللي خطيره من ضمن الورق كله وهي لعبه الاستغمايه وان اهلها لازم يقتلوها قبل ما الشمس تطلع والا هتصيبهم لعنه لوبل وهتقتلهم كلهم. وبيقول لها ان اللعنه كانت هتصيب هي نفسها لو اتجوزته ورفضت تلعب معاه وساعتها كانت هتموت زي ما عمه الكبير حصل له هو ومراته ونفس الموضوع على بنت عمه اللي ماتت لنفس السبب. وبيقول لها تفضل في ممر الخدم لحد ما توصل للمطبخ وهو هيروح يفتح لها الابواب لكنها بتغلط وبتخرج من باب غلط وبتلاقي نفسها متحاصره بين هيلين وتوني من ناحيه وايميلي من ناحيه تانية ولان ايميلي بتكون شبه سكرانه بتفضل تضرب بالمسدس بتاعها ناحيه جريس وما بتعرفش تصيبها وبتكون السبب في انها تهرب منهم بسرعه قبل ما يمسكوها.
وبتستخبى في اوضه البلياردو، لكنها بتلاقي دانيال طالع من ممر الخدم اللي جنبها وبيبص لجريس وبيقول لها انه جاي يشرب حاجه وهيديها 10 ثواني تهرب، وبعدها هيبقى يقول انه شافها وبيبان عليه انه مش مهتم باللعبه اصلا. وبيستنى فتره وبعدها بينادي على اهله وبيقول لهم انه قابلها هنا لكنها هربت منه. وبتدخل عليه ايميلي وهي بتعيط لان المسدس بتاعها ضاع منها وبقت من غير سلاح، فبيديها فيتش جوزها القوس بتاعه وبيخليها تشيله. ولكن قبل ما تكمل كلامها بتضرب ايميلي السهم اللي معاها بالغلط وبيدخل في بق المربيه وبيقتلها. وبتفضل ايميلي تعيط بسبب انها فاشله وما بتقتلش الا مربياته بس. وبيقرروا كلهم انهم يشغلوا الكاميرات عشان الوقت بيمر ولازم جريس تموت قبل الفجر. وبتكون جريس وصلت لاوضه الموسيقى وبتاخد سلاح من على الحيطه عشان تحمي نفسها بيه، وبتتحرك على المطبخ زي ما أليكس قال لها، لكنها بتلاقي الطباخ موجود فبتستخبى منه قبل ما يشوفها. وبيكون أليكس قدر يفتح الكاميرات والانوار واقفال الابواب عشان جريس تهرب من البيت، بس الطباخ بيكون واقف على باب الخروج فبتظهر له بالسلاح بتاعها وبتضرب عليه، لكن ما بيحصلوش حاجه وبيقول لها ان الذخيره للعرض بس مش اكتر، فبتضربه ببراد الشاي وبتهرب من المطبخ قبل ما يمسكها. وبيكون توني دخل على أليكس اوضه المراقبه وبيعرف انه ناوي يهربها من القصر، فبيضربه على راسه وبينقله للاوضه بتاعته وبيكتفه في السرير عشان ما يهربش منهم. وبيتكلموا عن انه الوحيد اللي كان شاذ من العيله وجريس هي اللي رجعته للبيت وانه بيحبها جدا وكان ممكن يعمل اي حاجه علشانها فلازم يفضل متكتف. وساعتها جريس بتكون سامعه كل اللي بيحصل لانها مستخبيه على سطح القصر وبتنط من على السطح للجنينه وبتفضل تجري لحد ما بتستخبى في اسطبل الخيل. وبتلاقي ان جورجي هو اللي ماسك الكشاف وجاي وراها وبتكون فاكره انها في امان منه، وبيضرب بالمسدس على جريس وبيصيب ايديها، فبتضرب جورجي وبيغمى عليه وبعدها بتوطي عشان تاخد منه الكشاف بتاعه. فبتلاقي قدامها خروف وبتتخض منه وبترجع بسرعه لورا وبتقع في بدروم الاسطبل واللي بيكونوا عاملينه قبر لكل اللي اتقتلوا في القصر. وبيكون جنب جريس تشارلز جوز هيلين اللي قتلوه من 30 سنه، وبتفضل تحاول تطلع بايد واحده على السلم المكسور قدامها لحد ما بتوصل لفوق اخيرا، وبتقطع حته من فستان فرحها وبتلفها على ايدها المصابه وبتجري ناحيه سور القصر علشان تهرب منه. وبتاخد شيري مرات دانيال بالها منها وبتبلغهم في القصر انها هربت ناحيه الغابه، فبيروح الطباخ وراها عشان يطاردها ويبلغهم بكل جديد من خلال التليفون لحد ما بيقدر يوصل لها وبيهجم عليها، لكنها بتخربشه في وشه وبتقدر تهرب منه وبتاخد عربيته منه وبتهرب بيها. وبتتصل بخدمه العملاء الخاصه بالعربيه عشان يتصلوا بالشرطه، بس خدمه العملاء بيقولوا لها انه واضح عندهم ان العربيه مسروقه وانه مضطر يوقف العربيه عن العمل. وبيفصل الطاقه عن العربيه وبتفضل قاعده في العربيه على امل ان الشرطه تيجي، لكن بتلاقي الطباخ جنبها وبيكسر ازاز العربيه عليها وبيضربها برصاص تخدير وبينقلها في الكنبه الاخيره. وبيتصل بتوني عشان يطمنه انه قبض خلاص على جريس وانه في طريقه ليهم، وبيكون فرحان جدا انه قبض عليها لحد ما بتفوق من المخدر وبتحاول تتحرك من مكانها وبتضرب الطباخ لحد ما بتكون السبب في قلب العربيه وبيغمى عليها فتره بسيطه. وبعدها بتفوق وبتحاول تهرب من العربيه، لكن بتلاقي دانيال قدامها وبيضربها تاني بالبندقيه عشان ينقلها للقصر. وبيكون عارف ان توني ابوه بيراقبه وبينقلوا جريس للقصر وبيجهزوا كلهم لطقوس التضحيه بجريس، وبيكون الكل لابس لبس معين ومكتفين جريس قدامهم وبيشربوا شراب معين. وبيمثل دانيال انه شرب معاهم لحد ما كل اللي موجودين بينزفوا مره واحده بسبب ان دانيال كان حاطط سم في اللي هم شربوه، وده عشان يتعبوا مؤقتا بس مش هيموتوا. وبيفك جريس بسرعه عشان يهربها، وفي نفس الوقت بيقدر أليكس انه يهرب من اوضته اللي متكتف فيها، وبيهرب دانيال وجريس من الاوضه، لكن شيري مراته بتطاردهم وبتهددهم بالمسدس انه يسيب جريس لانهم لازم يضحوا بيها، بس بيرفض، فبيكون سبب ان شيري تضربه بالنار وتقتله. وبتجري جريس عليها وبتضربها وبتهرب، وبيحاول توني انه يمنعها من الخروج، فبتاخد الكشاف اللي جنبها وبتضربه بيه، وبعدها بترمي الكشاف من ايدها فبتولع في الستاره. وبتلاقي ان بيكي قدامها وبتهجم عليها وبتقول لها انها لازم تموت عشان تنقذ اهلها، وبالرغم من حبها ليها الا انها بتحب اولادها وجوزها اكتر. وبتقدر جريس انها توصل لصندوق الالعاب وبتضرب بيكي بيه وبتفضل تضربها بيه لحد ما بتقتلها. وبيدخل أليكس عليها بعد ما قتلت امه وبيقول لها ان دانيال كمان مات وانه مش هيسمح لباقي عيلته انهم ينتهوا عشان واحده زيها، وبيكتفها وبينادي على باقي عيلته علشان يقتلوها ويكملوا طقوس التضحيه قبل ما الشمس ما تطلع. وبتدي هيلين السكينه لأليكس عشان يقتل جريس بيها، وبدل ما يطعنها في قلبها بتقدر تفلت منهم
منهم وبتيجي طعنته في كتفها، وبتكون الشمس طلعت فكل العيلة بتترعب وبيكونوا مستنيين انتقام لوبيل منهم، وبينفجروا واحد ورا التاني بسبب اللعنة اللي عليهم وفشلهم في قتل جريس قبل طلوع الشمس. وبتاخد جريس بالها من شبح لوبيل انه قاعد على الكرسي وان كل كلامهم كان حقيقي، وبتسيب البيت وهو بيولع وراها وكل افراد لودوماس ميتين، وبتفضل قاعدة على سلم القصر وبتكون الوريثة الوحيدة لكل ثروة لودوماس. ولحد هنا بيخلص فيلمنا. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتسيب لنا رأيك في الكومنتات. سلام.